عودة المغرب قد تصطدم بادعاءات البوليساريو بأنه اعتراف بكيان وهمي. إلى أي مدى يعني من الناحية القانونية هذا الأمر صحيح؟ أوضح هذه النقطة. الآن نحن نعود إلى الاتحاد الإفريقي ونواجه حرب إعلامية وفيها نوع من التزييف القانوني، بمعنى حرب إعلامية تتخللها مجموعة من التزييفات القانونية. الاعتراف، هناك نظرية الاعتراف، أطبق نظرية الاعتراف في هذه الحالة. أعطي الحالة الأولى، وهي أن العديد من الدول الإفريقية موجودة داخل الاتحاد الإفريقي ولا تعترف بالبوليزاريو، لأن البوليزاريو لا يتوفر على المكونات، كيان لا يتوفر على المكونات. النقطة الثانية، كيف تأسس البوليزاريو؟ القذافي والجزائر أسس البوليزاريو بطريقة انفرادية، بمعنى واعترف به وولج به الى منظمه الوحده الافريقيه وفرضوه على بعض الدول في مرحله التي كانت هي مرحله الحرب البارده، وكان انذاك حتى منظمه الوحده الافريقيه كان فيها داخلها معسكرين بمعنى واضحين. اذا طبقنا نظريه الاعتراف فيجب ان ننتبه جيدا، بمعنى اعتراف فردي من طرف الجزائر والقذافي بالبوليزاريو وادخاله الى دول اخرى لا تعترف. اذا وجود المغرب لا يعني بانه كما يقول البوليزاريو ويروج له بانه يعترف. هذا مساله غير موجوده في القانون الدولي، وواضح قلت بانه مجموعه من الدول، بل اكثر ذلك اذا حاولنا ان نتبع ان البوليزاريو ظل دائما موضوع صراع داخل الاتحاد الافريقي وحتى داخل منظمه الوحده الافريقيه، وخارطه سحب الاعتراف من البوليزاريو بمعنى تبين بان حاولنا مجموعه من الدول سحبت الاعتراف منه. والمغرب لما يعود اليوم ما هو الهدف؟ المغرب ضمن النصاب الذي نسميه أغلبية بسيطة كما جاء في ميثاق في القانون التأسيسي للاتحاد الإفريقي، أغلبية بسيطة يعود بها، ولكن يبحث عن أغلبية، بمعنى أغلبية تضمن فكرة سحب الاعتراف من البوليزاريو وتعليقه. ولهذا هذه الحرب الإعلامية التي يقود البوليزاريو والجزائر، ولاحظنا مثلا إبراهيم غالي تحركات كبيرة في القارة بمعنى في كل منطقة، وكأنه بمعنى أنه يتحرك سواء في الأماكن التي تصل إليها الجزائر أو لا تصل، بمعنى أنه وينوب عن بوتفليقة في هذه العملية، بمعنى أنه يتحرك كمبعوث للجزائر في مجموعة من المناطق. ما هو التخوف؟ التخوف هو أن يصل المغرب إلى نصاب، والنصاب هو 36 دولة سحب الاعتراف سيتم تعليق البوليزاريو، وهذا هو التخوف الذي تحمله الجزائر. مسألة أخرى، يعني الجزائر والبوليساريو تلوحان بمبدأ الحفاظ على الحدود الموروثة عن الاستعمار. ما قيمة هذا المبدأ في القانون الدولي؟ أولا هذا لا يعتبر مبدأ في القانون الدولي، هو مبدأ سياسي. هذا المبدأ كان عليه نقاش كبير في مجموعة دول أمريكا اللاتينية قبل أن تتأسس منظمة الوحدة الإفريقية، وكان عليه صراع بين كولومبيا والبرازيل معروف في التاريخ. ثم انتقل هذا إلى إفريقيا، وفي لحظة تأسيس ميثاق الوحدة الإفريقية آنذاك، ميثاق منظمة الوحدة الإفريقية، كان هناك نقاش، هناك من طالب بتيار الأفريقانية، ولكن هناك من يقول مثلا، من كان يقول من مجموعة من كان يقول آنذاك يتزعم هذه الحركة، يقول كما تملك اليوم ستملك غدا. ولكن دعني هنا أوضح من التاريخ. هناك أحد اللوردات البريطانيين يقول لورد سالزبوري يقول بأننا كنا نقسم إفريقيا على الخرائط، لا نعرف، لم يسبق لنا أن وطأت أرجلنا مناطق لا نعرف كيف طبيعة هذه الجبال أو الأنهار، وتمت إقامة دول، بمعنى أنه تمت صناعة دول آنذاك. والعديد من القادة الأفارقة رفضوا هذا الذي سماه البعض بأنه مبدأ، هو عبارة عن مبدأ سياسي لا أساس له في القانون الدولي، لا علاقة له بميثاق الأمم المتحدة، وظل هذا النزاع موجود. هل يمكن أن يشكل عقبة بالنسبة للمغرب؟ دول تمسكت به، دعني أوضح، دول تمسكت به وهي الجزائر. لماذا؟ لأن الجزائر لها مشاكل الحدود مع المغرب، لها مشاكل مع مالي، لها مشاكل مع ليبيا ومع تونس. دافعت عن هذه المسألة. لماذا؟ لأنها ورثت حدود الاستعمار،
أيضا دول أخرى. ولكن هذه المسألة أيضا مرتبطة بقضية أخرى، وهي أن الذين دافعوا على هذا المبدأ الذي هو سياسي كانوا يعتبرون بأن الدولة ستؤسس الأمم، ووقعت العديد من الانفصالات، بمعنى أن الدولة تصنع الأمة. هذه معروفة، هذه المعادلة. المغرب هو أمة وبدأت تستكمل، بمعنى أنها تستكمل انطلاقا بعد خروج فرنسا، بدأت تستكمل أراضيها، بمعنى أنه مجموعة من المناطق التي كانت خاضعة للاستعمار استرجعتها، منها المناطق الجنوبية، وهذا يعتبر حق مشروع في القانون الدولي ينص عليه ميثاق الأمم المتحدة. دعني هنا أوضح تناقض كبير تقع فيه الجزائر والبوليزاريو. الجزائر والبوليزاريو ماذا يستعملان؟ يستعملان واحد المبدأ الذي يسمى حق الشعوب في تقرير المصير. مبدأ حق الشعوب في تقرير المصير يتناقض مع مبدأ الحدود الموروثة على الاستعمار، نقيضه، بمعنى أن الدول التي تمسكت وهي منها نقيض هذا المبدأ. إذن يتحدثون بلغة لا علاقة لها بالقانون الدولي. ليس هناك فقيه واحد في القانون الدولي يقول بأن مبدأ الحدود الموروثة على الاستعمار يعتبر مبدأ قانوني، بل أنه مرفوض وساهم في عملية مشاكل. ولكن العديد من الدول تجاوزته لأنه كانت لديها نزاعات على مستوى الحدود، ولا زال هناك تيار موجود داخل إفريقيا، التيار الأفريقاني الذي ينادي بما يسمى بالولايات المتحدة الإفريقية، فهو يرفض هذا المبدأ. إذن الطريقة التي يستعمل بها البوليزاريو وغيره هذا لا يصمد أمام التحليل القانوني نهائيا. نعم. طيب هذا المبدأ السياسي كما تحدث عنه، هل يشكل يعني هذا الادعاء عقبة بالنسبة للمغرب ومساعيه؟ لا يشكل عقبة. لماذا؟ لأنه اليوم إذا المادة 29 أن المغرب قدم طلب العودة، هذا الطلب وجه بعد المشاكل التي وقعت مع زوما، وجه إلى مجموعة من الدول. مجموعة من الدول كما جاء في تصريح وزير الخارجية المغربي 40 دولة قبلت. إذن لم تعد المسألة ديال أغلبية بسيطة، أغلبية مطلقة. نعود خارج هذه الأمور